السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة هنتكلم على موضوع جديد من ضمن مواضيع الجهاز التنفسي، وهو انقطاع النفس أثناء النوم أو السليب أبنيا. في الأول كده ممكن أقولك إن لو أنت عندك ظاهرة الشخير، إن ممكن الشخير يؤدي إلى الوفاة. تعال نشوف إزاي. انقطاع النفس أثناء النوم يعني ارتخاء عضلات التنفس، مما يؤدي إلى غلق مجرى التنفس، مما يؤدي إلى نقص الأكسجين الواصل إلى المخ. طيب، الانسداد بتاع مجرى الهوائي ده ممكن يقعد قد ايه؟ ممكن يقعد لثواني، بعد كده انت بتحس المخ بيوصل الاشارات، وبعد كده يحصل لك اضطراب في النوم. ممكن يكون الانسداد ده كلي، ممكن يكون جزئي يسبب لي الشخير، فمعنى كده ان الشخير علامة من علامات الخطر. طيب تعالى ما نشوف ايه الموضوع انقطاع النفس اثناء النوم، او موضوع السليب ابنيا بتاعنا النهارده ده هنتكلم عليه. امتى اعرف ان انا معرض للخطر في الحالة دي؟ لو انا بيجيلي اضطرابات في النوم كل شوية، لو انا في شخير معايا، بصحى من النوم عندي جفاف في الحلق، عندي صداع عند الاستيقاظ، عندي اكتئاب، لو انا مريض ضغط مش متظبط، ضربات قلبي مش متظبطه، السكر بتاعي مش عارف انظمه، كل ده بيبين لي ان انا داخل على انقطاع النفس عند النوم او السليب ابني، ان انا بيجيلي الحاجات دي. طيب، مين الناس الاكثر عرضة للمرض ده؟ اول حاجة الناس السمنة، او الناس الاوبيز اللي هم مليانين تخان جدا، دول بيحصل انسداد في مجرى التنفس اثناء النوم، ف بيحصل لهم الظاهرة دي. تمام. الناس اللي عندها كبر في اللسان، الناس اللي عندها تراجع في الفك السفلي، الناس اللي عندها صغر في الفك، كل دول بيبقى اكثر عرضة لانقطاع النفس اثناء النوم. طيب، هتقول لي يعني ده كفيل ان انا اشخص الحاجات، ان انا اشخصها؟ اقول لك لا، في حاجه اسمها مختبرات النوم. بروح المختبر ده بشخص عن طريق انا عنده ليله، انا عنده اتنين، هيبشخص لي الظاهره دي. طيب، لازم فحص. تمام. طيب، هقول لك العلاج عندنا الحالات العاديه، احنا ممكن نستخدم بعض الاجهزه. جهاز مثلا بيفتح لي مجرى التنفس وانا نايم، جهاز شد لسان، تقويم، وفي جهاز جميل جدا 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 اسمه جهاز السباب. جهاز السباب ده عباره عن ماسك بيتحط وانا نايم، بيدي بوزيتيف بريشر او ضغط ايجابي لجوه، بيفتح لي مجرى التنفس بتاعي عشان انام بحريه. الحالات القصوى طبعا اللي هي ما ننفعش معاها العلاج دي، لازم تدخل جراحي. طيب، احمي نفسي بالحاجات دي؟ تمام. انام على جنبي، ما نمشي على ظهري. انام على جنبي، ما نمشي على ظهري. انقاص الوزن، عشان الناس الظاهره دي بتبان قوي مع الناس الاوبيز قوي، الناس اللي مليانه. طبعا قلنا ان احنا نستخدم اجهزه للحد من الشخير. فلو انت بتشخر وبتحس بصداع، بيجيلك جفاف في الفم، اكتئاب، مش عارف تظبط سكرك، مش عارف تظبط ضغطك، ضربات قلبك مش مظبوطه، روح اعمل اختبارات النوم دي. ممكن يكون عندك السليب ابنيا او توقف التنفس اثناء النوم، حاله خطيره جدا. معلومه طبعا بره الحلقه، ان انا اي حد بيخش في كوما، اي حد بيغمى عليه، اي حد بيبقى مش واعي، بيحصل له انسداد في مجرى التنفس، لازما اعمل له فتح مجرى التنفس. بعمل ايه؟ بحط ايدي كده في الدقن، وايدي على الجبهه، واشد راسه لورا كده، بنفتح مجرى تنفس معايا. ده لاي حد مغمى عليه افتح له مجرى التنفس كده، بحميه ان هو ما يموتش. معلومه بسيطه نحمي بيها نفسنا من انسداد مجرى التنفس، حاجه خطيره وبسيطه في نفس الوقت ممكن نلحقها، نهايتها تؤدي الى الوفاه. يا رب اكون فدتكم في الوقت البسيط ده، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.